الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش الله نور السماوات والأرض أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها بناها ولم يدرك منتهاها. قال الله سبحانه وتعالى والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون فالأرض وما فيها من المخلوقات بالنسبة إلى السماء وما فيها من المخلوقات كقطرة في بحر وذرة في جبل. قال الله جل وعلا أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.